أصدر الاتحاد الأفريقي لكرة القدم كاف مساء اليوم الأربعاء الموافق 21 من يناير عام 2026 مجموعة من العقوبات الصارمة والغرامات المالية الثقيلة على منتخب الجزائر لكرة القدم والمعروف بلقب محاربي الصحراء، وذلك بسبب الأحداث والمخالفات المتعددة التي شهدتها مواجهة نيجيريا ضمن منافسات الدور ربع النهائي من بطولة كأس أفريقيا 2025، حيث تنوعت هذه العقوبات بين إيقافات لبعض اللاعبين وغرامات مالية كبيرة فرضت على الاتحاد الجزائري لكرة القدم. وجاء في مقدمة القرارات التأديبية إيقاف حارس مرمى المنتخب الجزائري لوكا زيدان نجل الأسطورة الفرنسي زين الدين زيدان لمدة مباراتين كاملتين، بينما حصل المدافع رفيق بلغالي على عقوبة أشد تمثلت في الإيقاف لمدة 4 مباريات، على أن يتم تنفيذ هذه الإيقافات خلال مشاركة المنتخب الجزائري في تصفيات كأس أفريقيا 2027 المقبلة. أما بالنسبة للغرامات المالية فقد كانت متعددة ومتنوعة، حيث بلغ إجمالي المبالغ المفروضة على الاتحاد الجزائري مبلغا ضخما قدره 105,000 دولار أمريكي، وتوزعت هذه الغرامات على النحو التالي: 5,000 دولار بسبب السلوك غير اللائق بشكل عام، و25,000 دولار وهي الغرامة الأكبر الثانية بسبب التصرفات والسلوكيات غير اللائقة التي صدرت من اللاعبين والمسؤولين الجزائريين عقب نهاية مباراة نيجيريا مباشرة. كما فرض الكاف غرامة قدرها 5,000 دولار بسبب استخدام الجماهير الجزائرية للشماريخ والألعاب النارية داخل الملعب، وغرامة أخرى بنفس القيمة 5,000 دولار لرمي المقذوفات والأجسام الصلبة من قبل مشجعي محاربي الصحراء تجاه أرضية الملعب، بالإضافة إلى غرامة مالية قدرها 10,000 دولار بسبب عدم التزام واحترام الجماهير الجزائرية للإجراءات والتدابير الأمنية المفروضة داخل الاستاد. والأكثر إيلاما كانت الغرامة الأضخم والتي بلغت 50,000 دولار أمريكي، وجاءت بسبب استخدام جماهير المنتخب الجزائري لعبارات وشعارات مسيئة وغير لائقة تجاه حكم المباراة الذي أدار مواجهة نيجيريا. وفي رد فعل سريع على هذه العقوبات أعلن الاتحاد الجزائري لكرة القدم رسميا وبشكل قاطع عن بدء اتخاذ كافة الإجراءات القانونية والرسمية للطعن على قرارات الكاف والاعتراض عليها، واصفا إياها بالعقوبات الصارمة والمبالغ فيها في محاولة منه لتخفيف هذه العقوبات أو إلغائها بالكامل من خلال اللجوء إلى اللجان التأديبية والاستئنافية المختصة لدى الاتحاد الأفريقي لكرة القدم